السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو لي زيكزارسيس ديال لينيرجي إلكتريك اللي هي الطاقة الكهربائية، وهاد لينيرجي إلكتريك هو آخر درس في هاد الدورة الثانية. دونك على بركة الله نبداو إكزارسيس واحد. قالك في إكزارسيس واحد كومبليتي لو طابلو باغ سو كي كونفيان، يعني هاد الطابلو ديالنا غادي نعمرها. دونك غنديرو التصحيح ديالنا. دونك هنا عطاونا غروندور فيزيك، يعني المقدار الفيزيائي. هنا السامبل دو لا غروندور، يعني السامبل يعني الرمز ديال هاد الغروندور، الوحدة ديالو السمية ديالها والرمز ديال هاد الوحدة. دونك هنا عطاونا لا بويسونس إلكتريك، شفتوها لا بويسونس إلكتريك. دونك الرمز ديالها هو بي، واليونيتي ديالها هي الوات، وبالنسبة للسامبول ديال هاد اليونيتي هو دبليو. هنا عطاونا تي. دونك تي شنو هي؟ ممكن لاحظتو هنا في التحت ديجا انا عطيتكم هنا الاجوبه في التحت ديجا درناهم في الدرس. تي شنو هي؟ لا ديغي دو فونكسيونمون. دونك تي هي لا ديغي دو فونكسيون. دونك شنو هي الوحده ديالها؟ هي سكوند. وشنو هي الرمز ديال هاد الوحده؟ هو اس. دونك هنا بالجول شنو كنحسبو بالجول؟ يعني شنو هي الوحده ديال شي حاجه؟ الوحده ديالها هي الجول، هي لينيرجي الكتريك. شنو هي الرمز ديال هاد الانرجي الكتريك؟ هو او. اذا لاحظتوه راه من هنا كاين او، ديجا درناه في الدرس. دونك الجول يعني كنرمزو ليها السامبول ديالها جي. دونك دابا غنشوفو exercice 2. Un feu électrique de puissance P égale à 2,5 kW a fonctionné pendant une durée T est égale à 40 minutes. Calculer l'énergie électrique consommée par le feu. هنا ما قالش لكم واش من وحده، ولكن حنا غنحسبوه بزاف ديال الوحدات. دونك نبداو التصحيح ديالنا. on applique la relation E كتساوي P fois T. هنا غنحسبو لينيرجي اون جول. دونك هنا عندنا بي كتساوي 2.5 كيلو وات كتساوي 2500 واط. دونك الا بغينا نحولو من كيلو وات لوات اش كنديرو؟ كنضربوه في 1000. هنا تي عندنا كتساوي 45 مينوت، كتساوي لنا 45 كنضربوها في 60 باش نحولوها للسكوند كتساوي 2700 سكوند. دونك ملي مينوت السكوند دائما كنضربو في 60. دونك هنا ابليكاسيون نيميريك او كتساوي 2500 كنضربوها في 2700 كتعطينا او كتساوي 6,750,000 جول. دونك هنا دابا ديك لينيرجي انا نحسبوها عاوتاني بالوحده ديال كيلو جول. دونك حنا ديجا عندنا بالجول هي او كتساوي 6,750,000 جول. دونك العلاقه اللي كتربط ليا الكيلو جول مع الجول هي هادي، يعني الا بغيت نمشي من الجول للكيلو جول خصني نقسم على 1000. دونك او كتساوي ليا 6750 كيلو جول. دونك هادي كنقسمها على 1000 كتعطيني 6750 كيلو جول. دونك دابا غادي نحولها بلينيرجي، هاد لينيرجي غنحولها لواحد لونيتي اللي هي وات اور. دونك عندنا اون واحد وات اور كتساوي 3600 جول. دونك حنا عندنا او كتساوي 6,750,000 جول. دونك الا بغينا نمشيو من الجول لوات اور اش خصنا نديرو؟ خصنا نقسمو على 3600. دونك هادي الا قسمناها 6,750,000 جول الا قسمناها على 3600 كتعطينا 1875 وات اور. دونك دابا هادي هاد لينيرجي غادي نحولوها كيلو وات اور. دونك اون او كتساوي 1875 وات اور. دونك من واحد هنا وات اور الا بغينا نحولوها لكيلو وات اور كنقسمو على 1000. دونك كتساوي لنا 1.875 كيلو وات اور. دابا غنشوفو اكسرسيس 3. ان فو الكتريك دو ريزيستونس ار كتساوي لنا 20 اوم est traversé par un courant électrique d'intensité T I كتساوي 11 ampères. La durée de fonctionnement est 2 heures. Calcule l'énergie consommée par le feu électrique. دونك نديرو التصحيح ديالنا. هنا غنستعملو واحد العلاقه اللي هي او كتساوي ار فوا اي كاري فوا تي، حيت عطاونا ار عطاونا اي عطاونا تي. دونك ابليكاسيون نيميريك او كتساوي 20 كنضربوها في 11 أس 2 كنضربوها في جوج، يعني هنا الوحدات هما هادوك ما غاديش نحولوهم. دونك كنحصلوا على او ديالنا كتساوي 4840 وات اور. دونك هنا اكزرسيس 4. لو ديسك d'un compteur électrique domestique de constante C est égal 3 Wh par heure. Effectue 200 heures pendant
1h 30 minutes de fonctionnement d'un congélateur. Calculer l'énergie consommée par ce congélateur pendant 1h 30 minutes. En déduire la puissance nominale du congélateur. نبداو على بركة الله التصحيح ديالنا. دونك السؤال الأول غادي نحسبو l'énergie consommée par ce congélateur pendant ساعة و 30 دقيقة. دونك اش من علاقة غنستعملو هاد العلاقة اللي هي E كتساوي لنا N fois C. اش عطاونا هما؟ قالك اي اون شنو كاين؟ سي كتساوي لنا 3 وات اور باغ تور، و ان كتساوي لنا 200 دورة اللي هي 200 تور. يعني اش غنديرو؟ ابليكاسيون نيميريك ديالنا نديرو او كتساوي 3 نضربوها في 200. دونك غادي نحصلو على شنو؟ غنحصلو على او كيساوي 600 وات اور. بالنسبة للسؤال الثاني قالك اون ديدوير لا بويسونس نومينال دي كونجيلاتور، يعني هنا غادي نخرجو القدرة اسمية. دونك حنا اون سي كو عندنا هاد لا غولاسيون او كتساوي بي فوا تي، دونك من هنا من هاد العلاقة غادي نخرجو بي. دونك الوغ بي شحال كتساوي؟ هي او كنقسموها على هاد تي. دونك حنا اون شنو عندنا؟ عندنا تي كتساوي ساعة و 30 مينوت، يعني ديك 30 دقيقة غادي نحولوها للساعة، يعني غنقسموها على 60 كتعطينا 0.5. 0.5 زائد ليها واحد كتساوي لنا 1.5 اور، وهنا او كتساوي 600 وات اور. علاش بغينا نحولوها للساعة؟ حيتاش خصنا نحيدو هاد الساعة باش تبقى لينا بالوات، حيتاش لا بويسونس بالوات. دونك ابليكاسيون نيميريك بي كتساوي 600 كنقسموها على 1.5، علاش كنحصلو بي كتساوي 400 وات. دونك دابا غادي نمشيو ليكزارسيس 5. Les deux figures suivantes montrent l'évolution de la valeur de l'énergie consommée dans une installation domestique pendant 2 heures de fonctionnement d'un feu électrique. يعني هنا واحد الفرن كهربائي خدام في مدة ديال ساعتين، وهنا جينا حسبنا من قبل ساعتين وهنا ملي دازت ساعتين. هادشي في الكونتور ديالنا. هنا قالك السؤال الاول calculer l'énergie consommée par le feu durant les 2 heures de fonctionnement, on déduire le nombre de heures effectuées par le disque du compteur durant le fonctionnement du feu, calculer la puissance électrique du feu. دونك نبداو على بركة الله. السؤال الاول قالك حسبوا لينا هاد الانرجي. كيفاش غنحسبوها؟ حنا كنعرفوا واحد العلاقه اللي هي اون سي كو او كتساوي او فان ناقص او ديبي، يعني ديال النهايه، الطاقه ديال النهايه ناقص ديال الفينال، زعما كنقصوا منها ديال البدايه. دونك شنو عندنا هنا؟ اي اون هذه هي او جوج كتساوي 2250 كيلو وات اور، ها هي تلاحظوها هنا، ما عرفتش تبان لكم ولا لا. و او واحد كتساوي 2244 كيلو وات اور، يعني او جوج ملي داز ساعتين، او واحد هادي في البدايه، يعني هادي هي لو ديبي، او واحد هي لو ديبي، وبالنسبه او جوج هي فان. دونك نديرو الوغ شنو عندنا دابا؟ هنا او كتساوي او جوج ناقص او واحد. دونك غنديرو ابليكاسيون نيميريك او كتساوي 2250 ناقص 2244، كنحصلو على او ديالنا كتساوي 6 كيلو وات اور. نمشيو دابا غنمشيو للسؤال الثاني. قال لك on déduire le nombre de tours effectués par le disque du compteur durant le fonctionnement du feu. يعني هنا غادي نحصلو على غادي نحسبو ان ديالنا. دونك حنا اون سي كو او كتساوي ان فوا سي، دونك من هاد العلاقه نخرجو ان شحال كتساوي او مقسوم على سي. حنا عندنا شنو؟ عندنا او كتساوي 6 كيلو وات اور، الا خصنا نحولوها لوات اور، يعني كنضربوها في 1000 كنحصلو على 6000 وات اور. وعندنا سي كتساوي 4 وات اور باغ تور، يعني هنا غنديرو ابليكاسيون نيميريك ان كتساوي 6000 كنقسمو على 4 كنحصلو على ان كتساوي 1500 تور، يعني 1500 دورة. بقى لينا السؤال 3 اللي هو calculer la puissance électrique du feu. دونك هنا كنستعمل هاد العلاقة اللي هي او كتساوي بي فوا تي، ياك قلنا هذا خدام ساعتين. دونك هنا المهم غادي نخرجو بي بعدا، بي كتساوي او على تي. دونك قلنا هاد الجهاز خدام لينا ساعتين اللي هو الفران، تي كتساوي جوج سوايع، دونك او كتساوي 6000 وات اور، يعني هنا الوحدات غادي تختزلو، الاور مع الاور غتمشي غتبقى لينا بالوات. دونك هنا عندنا بي كتساوي 6000 مقسوم على جوج كتساوي لنا 3000 وات، يعني بي كتساوي لنا 3000 وات.